شوف التصاور ديال ملعب مولاي عبد الله الرباط، من اجمل الملاعب في العالم، من احسن الملاعب في العالم. هادو التصاور ديال اليوم، والملعب هذا غيتلعب فيه مقابله رسمية نهار 5 في شهر 9، 5 في شهر 9 ان شاء الله مع النيجر، والافتتاح ديالو الرسمي. هاد التصاور اللي حطيتهم لك هنا هادو غير ديال برا وديال الاخر، غندخلك لداخل. تعرف السي بن شهبير الارضية ديالو باش راهم يخدموها بواحد الاضواء ديال LED. اول مرة تخدم في افريقيا في ملعب بحال هذا، شركة هولندية وكل شيء، اول مرة في افريقيا. شوف هادشي بن شابير الشركة، وشوف هذوك الاضواء اللي راهم يتخدموا، وهذاك اللي راه يديروا هذاك العشب الهجين ب la machine، يخدموه ب la machine. انا حطيت لكم حتى هي هنا la machine. هذه اول مرة، طريقه اول مرة يخدموا بها في افريقيا. وفين مخدومة؟ في احسن ملعب في افريقيا، هو الملعب مولاي عبد الله. يعني السي بن شابير انتوما درك استهزأتوا وقلتوا 10 سنين ما يقدرش يخدموا ملعب، ها ملعب يرفد 70,000. حنا ما عندناش ملعب يرفد 70.